السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي المشاهدين، النهاردة هنقدم لحضراتكم وصفة علاج الكحة المزمنة اللي بيعاني منها كتير من الناس، ويوم ما بيلاقوا الدواء الكيميكال بيبقى ليه أعراض جانبية احنا في غنى عنها. فاحنا النهاردة هنقدم لحضراتكم علاج الكحة، وإن شاء الله أنا جربته عن نفسي وجاب نتيجة مذهلة، يعني الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم. هنبتدي نقول لحضراتكم المكونات الوصفة بكل تفاصيلها، يعني كل مكون من المكونات دي مميزاته ايه وبيعمل ايه وفوائده ايه. كل مكون من المكونات دي بيبقى ليه فوائد، فاحنا هنستعرضها مع حضراتكم النهاردة، وان شاء الله ربنا يشفي كل مريض يا رب. بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجة هنقول الكميات المكونات. يعني عندنا النهاردة جنزبيل، دول معلقتين، هي معلقة واحدة احنا بنعاير بيها كل المكونات. الجنزبيل عندنا معلقتين، وعندنا حبة البركة معلقة واحدة، ومعلقتين طحينة سايلة، ومعلقتين زيت زيتون، ومعلقتين زيت سمسم. لو مفيش زيت سمسم مش مشكلة، يعني ممكن نستعيض عنه بزيت الزيتون وكفاية يعني. أول حاجة هنقولها النهاردة عن الجنزبيل. فوائده ايه؟ الجنزبيل الطازج اللي هو الفريش كويس جدا لمرضى ضغط الدم، بيظبط ضغط الدم لأبعد حدود. تاني حاجة بيعزز المناعة، بيقوي المناعة عند البني آدم. من فترة قريبة في الصين والهند اعتمدوا على الجنزبيل اعتماد كلي في معالجة بعض الأمراض. والجنزبيل بيخفف من أعراض البرد والأمراض بتاعت الشتاء، وبيخفف التورم، وبيخفض نسبة السكر في الدم، بيخفض الكوليسترول، وبيحرق الدهون، وليه دور مهم جدا في الوقاية من أنواع مختلفة جدا من السرطانات. ربنا يحفظنا وإياكم إن شاء الله. تاني حاجة معلقتين طحينة. الطحينة غنية جدا بالأحماض الدهنية المفيدة زي أوميجا 3 وأوميجا 6، وبعض المعادن الكتيرة زي البوتاسيوم والمنجنيز والكالسيوم والحديد والصوديوم والزنك. والطحينة يا جماعة بتظبط ضغط الدم برضو، وبتنظم مستوى الكوليسترول، وبتقلل من التهابات المفاصل، وبرضو بتعزز من نظام المناعة، بتحسن منه. تالت حاجة يا جماعة زيت سمسم، معلقتين زيت سمسم. وزيت السمسم دوره وفوائده ان هو بيحسن من اداء الجهاز الهضمي، وبيلين حركة الامعاء، فبالتالي هو علاج كويس جدا للامساك، وبيساعد على التخسيس وحرق الدهون. رابع حاجة يا جماعة زيت الزيتون. طبعا زيت الزيتون غني عن التعريف. زيت الزيتون لما حد بياخده على الريق بيحسن من صحة البشرة والشعر والعظام، مفيد جدا للعظام، وبيساهم بشكل كبير في حماية خلايا القولون من التضرر، وبينظف الكبد من السموم، وبيقوي جهاز المناعة، وبيحمي القلب من التعرض للعديد من الأمراض. خامس حاجة يا جماعة حبة البركة، معلقة واحدة مطحونة، ويا ريت تطحن قبل الاستعمال. حبة البركة
أو الحبة السوداء الذي قال عنها رسول الله صلى الله عليه وسلم: هي شفاء من كل داء. فوائدها بقى يا جماعة بترفع مستوى الطاقة والتركيز عند البني آدم. في دراسات علمية أكدت إن تناول حبة البركة على الريق بيعالج بعض مشاكل الجهاز التنفسي والتهاب الجيوب الأنفية، وبيخفض ضغط الدم المرتفع، وبيساعد في التئام الجروح. وهنبدأ مع بعض دلوقتي يا جماعة خلط الوصفة. بسم الله الرحمن الرحيم. حط حبة البركة، معلقة، جنزبيل، معلقتين، بنحط زيت السمسم، نقلب. بعد كده بنضيف زيت الزيتون، بنقلب. وفي الآخر بنضيف طحينة. وبنقلب كل الكلام ده مع بعض. ممكن نقلل شوية زيت، يعني تبقى معلقة واحدة ومعلقة واحدة، وممكن نسيبه زي ما هو كده. بس كده الوصفة جاهزة يا جماعة. ممكن نحطها في برطمان ونشيلها في التلاجة، وناخد معلقة على الريق ومعلقة قبل ما ننام إن شاء الله. بتعالج الكحة المزمنة جدا يا جماعة. وإذا عجبك الفيديو دوس اشتراك ولايك وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد إن شاء الله. وياريت تعمل مشاركة عشان عدد كبير جدا من أصدقائك يستفيد بالمعلومة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.